اليوم ما من شركة مشقة منظمة المصاريف الجنائية وصدارة السلاح الأبيض المربوط وبحالة الدعوة المدنية للمحكمة المدنية المختصة. لو قلت لك إن في شخص على هيئة شيطان هتصدقني؟ الشخص اللي قدامك ده عبارة عن شيطان متجسد. القصة اللي هحكيها لك دي حصلت بالفعل، جريمة الريف الأوروبي في القصة الكاملة. السلام عليكم. النهاردة معانا قصة مختلفة. هي مش قصة، دي جريمة حصلت بالفعل في حتة في آخر الشيخ زايد، في مكان شكله في الأول هادي ونضيف وراقي. بوابة كبيرة مكتوب عليها الريف الأوروبي. مجرد ما تعدي من البوابة تحس إنك دخلت عالم تاني، شجر وزرع وخضرة ملهاش آخر. بس يوم 27 مايو 2022، يعني من 3 سنين بالظبط، الجنة دي اتحولت لنقطة دم سودا، وراحت فيها 5 أرواح بريئة من عيلة واحدة في جريمة محدش كان ممكن يتخيلها. الحكاية بدأت ببلاغ من عام في مزرعة جوه الشيخ زايد، بيقول إن في جثث متقطعة جوه فيلا في الحي السكني. رجال الشرطة وصلوا بسرعة والنيابة كانت وراهم على طول. بس أول ما دخلوا لقوا منظر يخوف الحجر. في أوضة النوم جثة راجل شكله متبهدل واتضرب بقطر في رقبته، باين إنه حاول يقاوم لكن مقدرش. وجنبه بنت حوالي 30 سنة مطعونة بشكل مخيف في وشها وبطنها ومدبوحة وغرقانة في دمها. وفي الصالة جثة بنت حوالي 17 سنة ملطخة بالدم ووشها فيه كدمات. وفي جنبها طفل صغير سنه ما يعديش ال8 سنين وكان ميت. دخلوا الحمام وهناك شاف الطفل التالت ويعتبر أصغر واحد فيهم مرمي في البانيو ودمه سايح في المية. 5 جثث في أماكن مختلفة وكلهم من نفس العيلة. الراجل هو عم عادل، والبنت تبقى هناء بنته، وإخواتها وبنتها. الصدمة كانت كبيرة، الكل بيسأل مين اللي ممكن يعمل كده وعملها ازاي وامتى. التحقيق بدأ والشكوك كلها راحت ناحية الناس القريبة. مفيش سرقة، مفيش كسر باب، يبقى اللي دخل كان عارف البيت كويس. بدأ شكهم في أقرب الناس، حتى الراجل اللي بلغ عن الجريمة. محدش كان لاقي طرف خيط للجريمة. وبعد بحث طويل اتحقق مع أكتر من 150 شخص، والاتهامات كلها تروح لاتنين بس وهما المشتبه فيهم. واحد منهم طليق هناء بنت عم عادل الكبيرة، واللي اتعرضت لمحاولة اغتصاب قبل الجريمة، واللي بنتها برضه اتعرضت للقتل. المشتبه التاني هو صاحب عم عادل والمستأجر للمزرعة اللي كان بيشتغل معاهم فيها. ودلوقتي دور الشرطة في معرفة القاتل. الشرطة بدأت تحقق مع طليق هناء، لكنه بيقول إن كان في خلافات بسبب الطلاق، وده الطبيعي بين أي اتنين بيتخانقوا وبين أي اتنين بيتطلقوا. والجيران يأكدوا على كلامه ده بإنه كان بيحب بنته جدا ويستحيل يعمل فيها كده. وفي نفس الوقت رجال الشرطة كانوا وصلوا للمشتبه التاني، واللي كان اسمه عاطف محمود الصعيدي، واللي جابوه من بيته من سوهاج. كان تليفونه مقفول وسايب شغله من أيام. رجال الأمن بدأوا يتعقبوه، ولما قبضوا عليه قال حاجة غريبة جدا: أنا ما عملتش حاجة، بس كنت هناك فعلا يومها، ولما شفت اللي حصل خفت وهربت. بس بعد وقت وتحت ضغط الأسئلة اعترف وحكى كل حاجة. عاطف محمود الصعيدي الشيطان اللي ورا الجريمة الفظيعة دي راجل عنده 60 سنة، كان بيشتغل تاجر فاكهة، والأهم إنه كان صاحب عم عادل. من 5 شهور قبل وقوع الجريمة عاطف جه واشتغل عند عم عادل وعرض عليه إنه يزرع الفاكهة هو وعيلته وعاطف يبيعها. خلال الفترة دي عاطف أعجب بهناء بنت عم عادل، واللي كان عارف ظروفها كلها وإنها مطلقة وإن معاها بنتها. عاطف حاول أكتر من مرة مع هناء لكنها كانت بترفضه وبتصده بكل الطرق، لحد ما في مرة طلب عاطف من عم عادل إنه يتجوز بنته هناء. لكن عم عادل رفض تماما بسبب فرق السن الكبير اللي بين عاطف وبنته هناء. وهنا حس عاطف إن كرامته اتجرحت، وقرر إنه ينتقم بأبشع الطرق، إنه يغتصب هناء عشان يهين كرامتها هي وأهلها وخصوصا عم عادل.
خطط وبدأ في تنفيذ خطته. جاب مخدر وخدر العيلة كلها عشان يبدأ يغتصب هناء، ولما يفوقوا يعرفوا اللي حصل وتبقى فضيحة بالنسبة لهم. وبمجرد ما الأسرة اتخدرت، عاطف بدأ في تنفيذ خطته إنه يعتدي على هناء، لكنها كانت ما فقدتش وعيها بالكامل. بمجرد ما حست إنه بيقرب منها بدأت تصرخ بصوت عالي، وده فوق عم عادل واللي راح عليهم على طول. بس للأسف تأثير المخدر كان لسه موجود على عم عادل، وده كان مخليه مش في كامل وعيه. وهنا عاطف خاف لأن هناء شافته وكمان عم عادل، فمسك السكينة وبدأ بجريمته البشعة. بدأ بعم عادل، طعنه في بطنه وفي صدره، وفي الآخر ذبحه. وبعدها جرى ورا هناء واللي برضه فضل يطعن فيها هي كمان وبكل غل، وفي وشها وفي بطنها، وفي الآخر ذبحها. وعشان ما يسيبش أي شهود قرر إنه يقتل كل اللي موجودين في الفيلا بنفس الطريقة، حتى الأطفال، لأنهم كانوا عارفين إن آخر واحد كان عندهم هو عاطف. ولما سألوا عاطف ليه قتلت الأطفال قال لهم لو كان في ناس أكتر كنت قتلتهم هم كمان. بس المصيبة مش في الجريمة نفسها على قد ما كانت في الدم البارد اللي حكى بيه التفاصيل. كان بيقول التفاصيل كأنها فيلم شافه، مفيش ندم ومفيش دموع ولا حتى كان في نفس بيتقطع. النيابة وجهت له تهمة القتل العمد مع سبق الإصرار والترصد. دخل المحكمة بكل برود، والمحكمة حكمت عليه بالإعدام زي ما شفت في أول الفيديو. لكن لحد النهاردة ناس كتير بتقول إن في حاجات ناقصة في القضية، في تفاصيل مظهرتش. ليه عاطف يقتل الأطفال؟ لو كان غرضه الانتقام من الأب ليه خلص على العيلة كلها؟ في احتمال إنه ما كانش لوحده، في سر تاني مستخبي، والله أعلم. بس اللي نعرفه إن الريف الأوروبي بعد اللي حصل ما بقاش زي ما كان. الناس كل ما يعدوا جنب الفيلا دي يبصوا على الشباك كأن الجدران نفسها بتبكي. ودي كانت قصة مذبحة الريف الأوروبي. ما تنساش تشوف المصادر اللي فيها الفيديوهات اللي بتبث الجريمة تحت في الوصف. لو عجبتك القصة ما تنساش تعمل لايك وتشترك في القناة وتقول لنا في الكومنتات تحب نحكي ايه في المرة الجاية. السلام عليكم.